يقول يا ناس خلوني معه واتركوني، ما حد معوضني غيابه إلى غاب، أغليه بس شلون؟ لا تسألوني، الحب من ربي يجي مع الحسن. شوفوه بعيوني قبل تعذلوني، شوفوا حبيبي ما هو مثل الأحباب، ترضون ولا كيفكم تزعلوني؟ أنا حبيبي سيد تلعات الأرقام، ما فيه مثله بالبشر صدقوني، مزيون متواضع طيب وجذاب، وإذا مدحته قال لا تمدحوني، ماني من اللي يستحقون الإعجاب، يقول بس الزين فيني عيوني، وأنا أقول هذا بلا أبوك يا قال.